16 ساعة من الزلزال، الباطيمات كامل طاحوا في سوريا والناس. شوفوا شكون يجي يهضر، شوف، رخيص، طحان، دايوث، حركي، بايع بلادو. هذا مخرات وما ولدتوش. هذا راهو عميل تاع فرنسا ورخيص وطحان ويعبد العملة، فهمتوا؟ وانتم المرار كاني قاعدين تهزوا les vidéos تاعو وتبارطاجيو فيهم على اساس جزائري حر. جزائري حر في بلادو، ماشي في بلاد الناس. الحاجة الاولى وال deuxième، باش تقدروا تشوهوا السمعة تاع الجزائر، حق الرب المعبود ما تقدروا، ما تقدروش نهائيا، فهمتوا؟ parce que هذا رخيص وطحان ويمثلكم انتم، ما يمثلناش حنايا باش نتفاهموا. deuxième، انتوما قاعدين تبارطاجيو، قاعدين تقولوا باللي الجزائر ما خلاتكمش تفوتوا عبر المجال الجوي باش تديو مساعدات لتركيا وسوريا. حبس حبس، بس نفهمك في حاجه. دخلش الجزائر في النص، قول الامريكان وقول اسرائيل، نخافوا منهم، الله غالب، سامحونا خاوتنا السوريين. هذا ما كان. وحنايا وما نهضروش، حنايا نصدموا وما يخلعنا حتى واحد. حنا ما دامنا نركعوا لربي سبحانه ما يخلعنا حتى واحد. خافوا غير من ربي سبحانه. و dédicace ليك يا عمي تبون من الاخر بعد، و dédicace ليك يا عمي شنقريحه. حاجة deuxième، حطوا في ريسانكم مليح، خوياتكم كي يقدروا يروحوا الخليج يبيعوا الشرف تاعهم، يقدروا يبدلوا المجال الجوي. اختك كي تروح، كي تبيع اختك الخليج تبدل المجال الجوي، ما تقدرش تفوت على الجزائر. Normal. والله ما عندكم شي كيروزين مازوت، سهلة خلاص. قول الملك تاعكم يبزق لكم فيها يا اخي، عنده قدرة إلهية، سبحان الله ولا إله إلا الله محمد رسول الله. خلقكم ربي باش تضحكونا هكذا باش نتفاهموا برك. وانايا كإنسان عربي ما تشرفونيش، ما كمش عرب، انتم مملكة مغربية صهيونية، انتم من بني إسرائيل، انتم اللي بعتوا القضية تاع فلسطين، وانتم خونة، ما كمش أحرار. أنا مواطن حر، انتم عبيد. حنايا نركعوا لربي، بوسوش اليدين، حطوها في ريسانكم مليح. والجزائر الشيكورة تاعكم، حنا نبقاو شواكركم، حنا ولاد الشهداء وحنا ولاد المجاهدين وحنا ولاد الشواكر. حطوها في ريسانكم مليح. والارض تاعنا مسقيه بالدم، ماشي بالنطاف تاع الخليج وتاع فرنسا. والفيديو ني بارطاجي على خطرتين، نطلقو نزيد نطلقو مرة و signaler مورا طهاري اك رخيص.